الدور ديال الفلسفه ديال الثانيه بكالوريا غنشوفوا مفهوم الغير. شفنا ما سبق مفهوم الشخص والتعريف ديالو، دابا غندوزو مفهوم ديال الغير ونشوفوا وجود الغير، محور وجود الغير في هذه الحلقه. في الاول اول شيء اطرحوه تقول شنو هو الغير، نديروا واحد المفهوم ديال الغير، يعني نعطيه واحد التعريف. لغه الغير هو ضد الذات، هو الشيء اللي ضدي، اللي ماشي انا، يعني وفلسفيا الذات الاخرى، ولكن فلسفيا اعمق هي الانا التي ليست انا. يعني الغير هو ما عرفت الشخص كيقول هو انا الغير هو واحد الشخص كيقول راسو تا انا ولكن ماشي هو انت، هو اي شيء ماشي هو انت، هو الغير. دابا فهم هذا المفهوم ديال الغير. دابا شنو هو المشكل ديالنا والسؤال ديالنا؟ هو هذا الغير ماذا يشكل وجوده عند الشخص؟ كيشكل هذا الوجود ديال الغير عند الشخص؟ صافي، هذا هو التساؤل ديالنا في هذا الفيديو. غنشوفوا ثلاثه ديال الفلاسفه، غنشوفوا جون بول سارتر، غنشوفوا ميرلو بونتي، ونشوفوا هايديغر. ثلاثه نصوص ديال وجود الغير. يعني هذا المحور سميتو وجود الغير. يعني المهم راك فاهمين اننا كندوي على الغير ثانيا مع الشخص، مع المحاور ديال الشخص بين الضروره والحريه وقيمه الشخص والهويه. صافي، هادوك في الشخص. الغير عنده هذا وجود الغير، العلاقه مع الغير، هادشي. دابا غنشوفوا في هذا الفيديو وجود الغير. شنو قال؟ نبداو جون بول سارتر. شنو قال لك؟ وجود الغير ماذا يمثل لنا؟ يحد من حرية الشخص وفي نفس الوقت يساعد على معرفة ذاتك. شنو قال لك؟ قال لك جون بول سارتر وجود ديال الغير، يعني الشخص اخر كيدير كيحد من الحرية ديالك، كيحد من الحرية ديالك. مفهوم اعمق غنتعمقو ونقولوا شنو هو الخجل بسبب الغير. غادي مثلا انك غادي تخشي مثلا دير شي تصرف، ما دير الساروت مثلا غتبدا دير به في ودنك بحال هكا، الا كنتي بوحدك غادي ديرها. غيكون وجود الغير تكون مع الناس ما غاديش ديرها. اذا وجود ديال الناس اخرين حد الحريه ديالك، انت حر دير مثلا داك الساروت كتشوف كيديروا في ودنيه، ولكن مع الناس تحدات لي ديك الحريه ديالو. الخجل غيقولوا الحشومه ما مزيانش غيشوفوا فيا ديك النظره. اذا هنا هاد الحريه يعني ما بقاتش عندك مع وجود الغير، الناس اخرين ما بقاتش عندك هذيك الحريه. وفي نفس الوقت يساعدك على معرفه ذاتك. شنو هو المفهوم ديالها؟ انك تلاحظ الافعال التي تقوم بها، يعني كتلاحظ شنو كدير، شنو كتلاحظ راسك. علاش؟ نعطيكم مثال. انا قبيله كنت باغي نمشي نتسخر، وهي تقول لي بغيت نمشي نتسخر، وانا بغيت نخرج ونلقى راسي لابس واحد التون ديال نابولي وكاين بحال مقطع شويه، فهمتي؟ مقطع من هنا هكا لبسوها في الدار. ديك كنت غير وانا بالي مقطع. شنو لاحظت انني راه مقطع. علاش لاحظته؟ حيت كاين الغير، حيت الناس غيشوفوا ان هذا مقطع. انا ما كنتش عارض لي البال في الدار غادي كنظن، ما كنتش واعي براسي. حتى اني بغيت نخرج غنبدا نتلاقى مع بنادم، عاد بديت كنلاحظ انه راه مقطع بالفعل. حيت ما كيكونش الشخص كتكون مع حتى مابقاش كتلاحظ شي حوايج على راسك، حتى كيكون معاك الناس عاد باش كتبدا تلاحظ. يعني حد لك الحريه ديالك، حد لي الحريه ديال انني مثلا هذيك مقطع، ولكن في نفس الوقت ما كنتش عارف انا كاع مثلا هذاك الفعل ديال انك كتخشي ساعات في ودني يمكن ما كتكونش كترد ليه البال كاع. شحال من تصرف كدير ما كترد ليه البال، حتى كيكون الغير عاد باش كتبدا ترد ليه البال. يعني هو حد لك الحريه ديالك، وكاع ديك الحريه ما كنتي كاع عارف انت، حيت ما كنتيش كاع عارف واش هذاك التصرف كاع كديرو كاع. المهم هذا هو جون بول سارتر. ندوزو لميرلو بونتي. اش كيقول لنا؟
كيقسم لينا واحد الوجود جوج ديال الاقسام. كيك وجود في ذاتي ووجود من اجل ذاتي. قالك وجود في ذاته هو اي شيء تراه موجود، يعني اي شيء، تلفازة، انا، داك الشخص، اي شيء موجود، اي شيء موجود هو وجود في ذاتي. يعني هذه مثلا لا سوري موجودة في ذاتها، يعني ما عندهاش غاية، ما عندهاش وعي، أو موجودة بصح. أي شيء كتشوفه راه هو موجود في مكان، يعني ضروري المكان. يعني نقدر نجيب لك مثلا لا سوري بحال هادي نيت بحال، ولكن ما غاديش تكون هي نيت. علاش؟ حيت ما كاينش في نفس البلاصه. تقدر تجيبها في نفس البلاصه ماشي هو. كما قلت لكم سمحوا لي، هاد لا سوري غنجيب وحده بحال مطابقه ليها، ولكن ما غاديش تكون هي نيت. هادي بوحدها هادي بوحدها. علاش؟ حيت ما كاينينش في نفس البلاصه. هذا هو اي شيء موجود، شيء فهو موجود في ذاته، موجود في راسه. كنشوفوا قسمو القسم الثاني هو وجود من اجل الذات. شنو هو من اجل الوجود لذاته؟ هو عنده الوعي براسه. وشكون اللي عنده الوعي براسه؟ هو الانسان فقط. يعني الانسان هو الذي يعي ذاته. كتعرف راسك انت وهو راس، ماشي عندك غايه وعندك وعي. هذه ما واعياش بذاتها موجوده وصافي، ولكن ما واعياش بانها موجوده. الانسان موجود من اجل ذاته، حيت عارف راسو موجود كاين. دابا جاب هادشي الغير، كيقول لهم لوبونتي الغير هو فيهم بجوج، في وجود لذاتي وموجود من اجل ذاتي. علاش؟ حيت نتا دابا هادشي كنعتبر شيء، اي شيء فهو موجود في ذاتي، والغير هو شيء اخر كنلاحظوا، فهو ايضا موجود في ذاتي، شخص موجود، ولكن هو هذاك داك الشيء عنده وعي في نفس الوقت. يعني كتعتبر لا سوري شيء، وداك الشخص هو شيء، وكان داك الشخص موجود في ذاته، يعني موجود في شي مكان كاين، وفي نفس الوقت كي يعي وجوده. يعني هذه هي نقدروا نقولوا سميتو، نقولوا ان الغير هو شيء ويعي ذاته. يعني هذه هي يعني بحال كيقولوا التناقض. يعني ولكن دابا الغير خصنا نتعاملوا معه انه شيء، وفي نفس الوقت يعي ذاته، يعني له وعي وشيء، يعني في نفس الوقت. يعني هذه هي وجود ديال الغير في الحياه ديالنا. يعني كتدخل الزنقه كتشوف الناس بحال الاشياء، بحال شي بنادم دايز بحال البوطو ديال الضو، المهم شي اي شيء اخر، ولكن هذاك الشيء اخر عنده واحد الوعي. هذا هو وجود الغير. ندوزو هايدغر اش كيقول لنا؟ كيقسم لينا عاوتاني الوجود مع جوج ديال الوجودات. ياك وجود مع وموجود هنا. شنو هي موجود هنا؟ موجود هنا هو انت، يعني الشخصيه ديالك والهويه ديالك وافعال ديالك وكل شيء ديالك، يعني اللي كتميزك كشخص. موجود مع هي وجود الغير، ملي كتكون مع الاخرين. ملي كتكون مع الاخرين بحال كيقول لك كتاخذ واحد الشخصيه اخرى، كتبدل لك افعال ديالك، وحتى الشخصيه ديالك تقدر تبدل. اش كيقول لنا؟ الوجود مع الغير يذيب الذات، وهو الذي يهيمن وتختفي ذات الشخص. يعني ملي كيكون وجود الغير، كيكون معك الغير، كتذوب انت، ما كتبقاش انت، وكيهيمن عليك. الغير هو الذي يهيمن. اعطيك مثال، بحال الناس كتلقاو ملي كتدخل الدار كتلقى الناس كتفرج في التلفازه، حتى كتدخل تفرج في التلفازه. يعني نتايا تقدر تكون مثلا باغي دير حاجه اخرى، وكتدخل كتلقاو كتفرج حتى كتفرج. يعني ديك الشخصيه ديالك انت دبتي، الغير هو اللي كاين، يعني هو اللي يتحكم فيك. يعني هو الشخصيه ديالو، الافعال ديالهم ديال المشاهده ديال التلفاز هي اللي هي الناس، ماشي انت. مثلا تدخل مثلا كتلقى الناس كيديروا بزاف د الحوايج كيديروها،
حتى ملي كتشوفهم كيديروها حتى كتمشي كدير بحال. يعني الغير هو المتحكم والمهيمن، يعني يدير، يعني كيقول هذاك الشيء الوحيد الموجود هو الغير، الشخص غير موجود، الغير هو الوحيد الموجود. يعني هادو هما اللي كان ثلاثة ديال الأفكار، ميلو بونتي وجون بول سارتر وهايدغر. يعني أفكار يعني متقاربة، يعني ماشي كي واحد ضد واحد، ولكن كيجيب لينا مفاهيم أخرى، فهمتيني؟ يقدر يكونوا كاملين، يعني هاد الأفكار كاينين، يعني ما كاينش فكرة ضد فكرة، يعني فقط نقدروا نكونوا مكملين وزايد فكرة زايدة، ماشي فكرة مضاربة مع، بحال مثلا في الهوية اللي كان مثلا ديكارت وجون لوك مضاربين، يعني واحد عنده فكرة والآخر العكس. لا، عندنا كيبان لينا أفكار متكاملة. يعني هادشي كاين بهاد الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يكون عجبكم. ديروا لايك لا عجبكم، ما عجبكمش ديروا ديزلايك، ديروا كومونتير اللي بغيتو نتوما احرار. الى الفيديو الجاي ومفهوم اخر ومحور اخر.